السلام عليكم، معكم عبد المالك، قناة تعليم السياقة. درسنا اليوم كما هضرنا لكم الخطرة اللي فات، السياقة داخل المدينة وكيفية صعود dos d'âne وكيفية السياقة داخل كما نقولوا زناقي ضيقين. السياقة كيفاش تسوق في الزنقة ضيقة، السيارات فيها. بالنسبة لل dos d'âne عندنا طريقتين كيفاش تطلع ال dos d'âne. كاين واحد ال dos d'âne صغير، يعني عتبة، تقول عتبة تاع دار، هذاك خصك بالسيف عليك تطلعه بال première لانه قاصح يضرب لك اللوطو. هذا كيفاش دير تطلعه بال première؟ تبدا تفريني بدا embrayer، تفريني تفريني تفريني، تنقص la vitesse ومن بعد embrayer à fond ودير premier وتقلع رجلك على ال frein وبدا تطلع رجلك على l'embrayage غير بالعقل. كي تطلع اللوطو ال dos d'âne تقلع رجلك وتكسيري ودير deuxième. الطريقة الثانية، سمحوا لي، الطريقة الثانية قلنا انك راك تمشى deuxième، بدا تفريني غير بالعقل وتومبري وتقلع رجلك على ال frein، تطلعها deuxième ومن بعد تبدا تطلع رجلك على l'embrayage normal. الا كنت جاي troisième تفريني تفريني، راني درت الدروس كيفاش dégrader، dégrader تفريني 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 وتومبري à fond ودير deuxième وتقلع رجلك على ال frein، وكي تطلع ال dos d'âne طلع رجلك على l'embrayage normal ومن بعد دير تكسيري لي عادي. نشوفوا في الفيديو تاعنا هنا راها قدامي dos d'âne، راني نفريني، شوف راني نفريني، اومبرييت درت pas mort، راني طلعت دركا اومبرييت درت première. راك تشوف هنا طلعتها بال pas mort، هنا درك راني نفريني فريني راه نطلعها بال deuxième، هاني قلعت رجلي، شوف قلعت رجلي وكسيريليت، هذه طلعتها بال deuxième. تبع هنا l'aiguille، درك راني نكسيريلي، ها هي وحده اخرى طلعتها بال pas mort، راني نفريني درت pas mort embrayer درت deuxième، كي طلعتها ندير deuxième، نكسيريلي نكسيريلي، كاينه واحدة اخرى نفريني درت pas mort embrayer درت première ونقلع. هاد ال dos d'âne هنا طلعته بال pas mort، هنا راني نتمشى deuxième، راك تشوف l'aiguille راه يزيد، راني فرينيت اومبرييت، نطلع هاد ال dos d'âne بال deuxième، خليها deuxième، راني طلقت l'embrayage ونكسيريلي. هنا في الزنقة راني باغي ندور، نفريني نفريني اومبرييت ودرت، درت غير بال deuxième وكبرت الدورة، دورت يعني تقريبا نص الدورة، ماشي كاع ندور ال volant، كندور ال volant بزاف تصغر الدورة. هنا راني فريني و embrayer، راني ندور deuxième، راني طلقت رجلي على l'embrayage، يعني خصك تنقص la vitesse وت embrayer، تقلع رجلك على ال frein وتطلق رجلك على l'embrayage غير بالعقل. هنا يكون عندك stop، خصك تحبس اللوطو كاملة. راني درت بال deuxième، هنا راني ندور في الزناقي ضيقين، راك تشوف الطريق ماشي مليحة، راه تهز اللوطو. راني نفريني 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 embrayer، راني ندور غير بال deuxième، ندور غير ب l'embrayage ونكسيري لي شوية، شوف نكسيري لي ونشد l'embrayage، نصف l'embrayage نصف l'embrayage نطلقه حتى كي تسرح اللوطو تطلق l'embrayage، تفكرها مليح حتى تسرح اللوطو تطلق l'embrayage، ماشي انك انت داير وتطلق l'embrayage. راني embrayer، راك تشوف راني embrayer ونفريني، راني درتها pas mort ودرت embrayer وندير deuxième ونكسيري. يعني هاد الطريقة ولا الطريقة الاخرى غير كيف كيف، من الاحسن انك ما ديرش pas mort، دور نيشان ب l'embrayage ودير تخليها deuxième. هذه في حاله طريق ما تكونش فيها الغاشي، اما الا كانت فيها الغاشي دير premier باش انك ولا تفريني باش تيفيتي كاع داك الغاشي وتتقلع normal. نعاودو الدورة من جديد، راني deuxième، راني نتمشى، راني deuxième، هاك راني نفريني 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 embrayer، شوف راني نتمشى، شوف راني ندور، راني ندور ب l'embrayage accélérateur، l'embrayage accélérateur، l'embrayage accélérateur، راني نفريني، شوف قدامي ناس، ندير pas mort حتى يحايدو، ن embrayer ندير premier، ها هو premier ونقلع. يعني ما تخافش كاع، في حالة الا كانت هربت بك اللوطو تكون embrayé زيد فريني، الا شفتها بغات تحبس طلق رجلك على ال frein. شوف هنا راني داير pas mort، هنا راني داير pas mort normal، لان الطريق خاوية، خصك دائما تلاحظ واش الطريق خاوية ولا الطريق عامرة. راني embrayé نفريني embrayé، شوف راني نطلق l'embrayage، هاني درت. راني شاد l'embrayage، تسرحت l'auto، نكسيريلي، لا رجع على l'embrayage ونكسيريلي. راني نكسيريلي كسيريلي كسيريلي كسيريلي. كل ما تقرب على الاخر تفري، تقرب على stop ولا تفريني، embrayer وندور. هنا الطريق دائما راها عندي انا الاولويه. هذه في حالة ما عندكش stop. الا كان عندك stop خصك تفريني تحبس l'auto كاملة وتومبري دير première حتى تخوي الطريق وتخرج. ولكن هنايا راه عندي الاولوية انا نفوت. راك تشوف راني نخدم ب l'embrayage وال frein. شوف نشد l'embrayage باش ما تهربليش l'auto، نبدا نفريني. هنا راني درتها pas mort، راني درت deuxième، نكسيريلي. هنا الطريق هنا ماشي معبده مليح، يعني فيها الحفاري. راني درت deuxième، نفريني نفريني نفريني. هكا تستعمل بالطريق زناقي الضيقين دايما l'embrayage وشوية ال frein، embrayage شوية frein، embrayage شوية frein. هنا تمشى غير حبه حبه. راك تشوف l'aiguille راني غير 10، يعني ما تجريش في هاد الطرقان الضيقين هاد. embrayage درت deuxième، راك تشوف l'aiguille ها هو راه يطلع، راني deuxième دركا. تبعني هنا واش راني باغي ندير، تبع. راه قدامي هنايا stop. الى هنا كملنا هاد الدرس. ان شاء الله كانش سؤال ولا راسلوني نزيد نصنع فيديو واحد اخرين. السلام اخوتي، الله يسهل.